فهمتي يا اخوك هتعملي ايه؟ خلي بالك على البيت لغايه ما ارجع. والنبي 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 يا مدام اروح معاكي السوبر ماركت اللي بتقولوا عليه ده، نفسي اشوفه نفسي اشوفه من زمان. والنبي يا مدام، وبعدين اقول لك حاجه، عشان بعد كده تروحي انت تستريحي وانا اجيب لك الحاجه، امال انا لازمتي ايه هنا؟ ماشي يا اخوخه، بس عشان سوبر ماركت دي، خش يلا غيري هدومك وانا مستنياكي. ايه اللي هيرزقك يا مدام؟ ايه اللي هيخلي لك عيالك؟ يا شيخ روحي يا شيخ روحي اوعدك بزياره النبي. انت بتشحتي ولا ايه يا اخوخه؟ انا نازله دلوقتي انا والست دوريه، اوعى تنسى تعمل اللي اتفقنا عليه. وانت هتنفذي اللي اتفقنا عليه امبارح، ماشي؟ انت ما تنساش حاجه ابدا؟ ماشي، من عينيا. تسلم عينيك يا كبير. بس بقول لك ايه، انت اتحرص، اوعى حد يشوفك. ايه ده، هو الموضوع خطر قوي كده؟ يعني ماما ممكن تعرف؟ لا لا انا مقصودش، بس عشان يعني لو حد شافك وقفشنا هيفرجوا بينا. وبعدين عايزه اقول لك حاجه، لما تدخل كده الدولاب ما تاخدش حاجات كتير عشان ما يلاحظوش. انت تاخد كده احلى حاجه اللي تليك بيا كده وبشبكتي. ها تمرني يا كبير، ده انت مش عارفه انت عامله فيها ايه، ده انا حاسس ان انا ماجينجر. مين ماجينجر ده؟ ده واحد صاحبي اجنبي كده بس عنده عضلات عني شويه. لا انا يا اخويا ولا بحب الاجانب ولا بحب العضلات، انا بحبك انت كده يا حبيبتي. يا اخوخه تخرب بيتك، هيشوفونا. قلنا بالليل بالليل. سعيدة الله مساك. سعيدة، انت اللي سعيدة، ده انا اللي سعيدة. ازيك يا بنت هتوحى؟ عاش من شافك، ما حدش شافك من زمان. معلش بقى يا معلم ابو الكوامل، انت عارف اصلي مشغولة مع الشيخ عبد الله. يا بخت الشيخ عبد الله. الشيخ عبد الله مبسوط منك قوي بصراحة بقى، وانا كمان مبسوط منك. ما هو اللي يبسط زبايني يبسطني. الشيخ عبد الله ده قال عليك كلمه والله العظيم ما قالها لي على واحده قبل كده، قال لي دي حنينه بشاك. انت عارف الشغل يحب الحنيه، ايدك على بقيه الحساب. يا ساتر يا رب، بقيتي تخوفي يا بنت هتوحه. خلاص بقيتي متودكه جامد. تربيت ايدك. ماشي يلا. يلا ايه خلاص يا بنت، انت فوقي كده وركزي معايا، هي دي هتبقى اخر شغلانه بينا، بس يمشوا الناس دول وهجيب لك ناس تانيه وتالته ورابعه وعشره وكلهم كرمه وايديهم فرطه زي كده. اتفضلي الشيشه وتعديهم وانا بنعرف نعد الفلوس الوقت يا عم. حجي حج. ايوه كده، الصعيدي بتاع زمان كان وحشني الصعيدي ده. يا ابن بلدنا حلو انت حلو، او كده الصعيدي يكسب. لا يا اخويا خلاص، ما عادش صعيدي تاني، مش ده كلامك ولا ايه؟ على فكره بمناسبه ان مفيش صعيدي تاني، عايزك تعدي عليا كده بعد يومين عشان الناس اللي انا هجيبهم لك يكونوا وصلوا. ماشي موافقه، بس الطقطه ايه؟ يا سلام، ليه بقى؟ عشان بقيت خبرة. حلاوتك يا خبرة، ده انت بقيت خبرتك أكتر من خبرتي دلوقتي، انت كمان قصد خبرتك مسكرة بالضمان. ماشي يا عم أبو الكوامل، سعيدة يا أخوي. سعيدة يا حياتي، صلى على النبي، والنبي الجيبة هتاكل منك حتة. اكتر جبت الحاجه؟ ايه رايك بقى، دول ينفعوا شبكه ولا لا؟ انت قلبي وجوزي وحبيبي. طب ما تيجي نتجوز بجد بقى. قصدك ايه؟ انت عارفه قصدي كويس. لا
انا قلت لك يا حبيبي ما ينفعش، مش انا قلت لك عشان نعمل كده لازم نعمل وسيله لمنع الحمل؟ ينفع يعني اروح للدكتور لوحدي من غير جوزي؟ طب ما انا اجي معاكي. يا حبيبي ما شاء الله انت شكلك اصغر مني بكتير، ممكن الدكتوره تشك في حاجه وتيجي تقول لاهلك ساعتها يفرقونا عن بعض. اذا كنت انت تقدر تستغنى عني انا ما اقدرش. لا يا خوخ انا ما اقدرش استغنى عنك خالص. طب ايه الحل بقى؟ سيب لي نفسك، سيب لي نفسك وانا خليك اجدع عريس. ماشي انا سايب نفسي اهو خالص. مش تلبسني الشبكه الاول؟ عينيا يا خوخ عينيا. عمر منقولش لا لله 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 حصلت نفس ورقه لله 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 ناخد منقولش لا حصلت نفس عالزراعية انا رحت اقابل حبيبي عالزراعية انا شفت بخت ونصيبي عالزراعية انا رحت او حديد الليلة محدش شاف حبيبي محدش شاف حبيبي محدش شاف حبيبي محدش شاف حبيبي مالك يا حبيبي؟ النهارده كنت بلعب كوره مع العيال والواد الجحش اللي اسمه هاني ده خبطني في الكوره في دماغي. انا ساعتها حاسس بصداع وهدوخه كده. بص تشرب كوبايه اللبن دي وكل الشندوتشات وانا هجيلك بالليل اخليك زي الحصان. طب ما فيش حاجه تصويره دلوقتي؟ خوخه يوه خلاص بقى يا عم المقموص عشان خاطري. طب اجيب لك حمص شام اللي بتحبيه؟ هو انت ما شفتش نفسك المره اللي فاتت كنت عامل ازاي؟ انا اول مره اشوفك بالعصبيه دي يا هاني، بجد انا خفت منك. شكرا. انت عارفه كويس قوي ان موضوع نعيش مع ماما ده مرفوض بالنسبه لي تماما، وانت كنت مصممه المره اللي فاتت تتكلمي فيه. هو انا غلطانه يعني اني عايزه اوفر لك ونتجوز بسرعه؟ ريم مش معنى ان انا بصالحك دلوقتي يبقى خلاص نعيده تاني. يوه يعني ما انا بتكلم بالراحه معاك اهو. طب خلاص حقك عليا. حقك عليا انت كمان. شوفي بتقولها ازاي برضو. يعني عايزاني اقولها ازاي؟ طب اقوم اتحزم وارقص يعني. يا اخي بطل بواخه بقى. خلاص بس توعديني ان دي اخر مره هتكلميني في الموضوع ده. خلاص وعد. قولي بقى هتغديني فين النهارده وهتغديني ايه؟ نهار ابيض دي مفاجاه لوحدها بقى. بجد؟ لا وربنا. طب قول ايه رايك في شويه كرشه؟ اه على شويه بقى ايه؟ فشه. تمام؟ على شويه مخص كده محمرين في ليا. تستني ده المفاجاه جايه لسه عارفه من ايه؟ فين؟ سد زونتاريا حبيب قلبي فاكره اول مره خلاص. والله انت بايخ صدق بقى. خلاص بس على الحكايه بقى واعمل ايه تاني؟ مش عايز اتكلم معاك اصلا. الله بحبك كمان. انا بموت فيك. ربنا يخليك ليا. ويخليكي ليا. ربنا ينسيك.
الله ماشي شكرا شكرا يا ست، لسه زعلانه شكلك كده. لا خلاص.